أهلنا في السويداء لا توقفوا، نحن معكم. الثورة لها كثير أسباب، وأيا كان السبب المهم إسقاط نظام الأسد المجرم اللي في الساحل، واللي من نفس الملي لنظام الأسد، اللي قدموا كثير من أولادهم ليحافظ نظام الأسد المجرم على حكمه وعلى كرسته هو والأفرع الأمنية. الكل حاليا الروسي والإيراني هو اللي محتلنا، والوحيدة المحررة هي إدلب وريف حلب، هي الوحيدة المحررة مثل ما نكون شايفين الوضع. وهذا جزء بسيط، ما بيخلى الأمر من الفقر والقهر، ما بيخلى أبدا، ولكن في نوع من المعيشة، نوع من الحياة. يمكن أنا كثير فيديوهاتي قهر وألم، كل فيديوهاتي لنساند في كثير أمور هي فيها ثغرات. ليش؟ لحتى نخلي الناس تحب الثورة، نخلي الناس تعرف أنه نحن قادرين نوقف على رجلينا بدون نظام الأسد المجرم. نحن قادرين نحرك دول إنسانيا وعسكريا وأي شيء كان بدون وجود نظام الأسد المجرم. لذلك لازم نتخلص من روسيا وإيران، لازم تتخلصوا من هذا النظام المجرم اللي سلم البلد كلياتها. ما عاد في مكان أو شبر حقيقي فعلي سياحي أو منطقة هي لا سوريا ولا أبناء سوريا إلا باعها، إما لروسيا إما لإيران إما لا أي دولة أخرى. حاليا كل شبيح وكل مرتزق حمل الجنسية اللي جنسوه مشان يقاتل في سوريا له الحق أكثر منك أنت كسوري، سواء كنت في الساحل أو في السويداء أو ابن إدلب أو أيا كان، أنت ما بقي لك أي حق بوجود هدول المجرمين. في حلب ما في أي حق لأي مدني، ابنك أولادك بيتصرفوا اللي بدهم إياه، مالك قادر تقوم بتربيتهم لأنه هن قادرين على فعل أي شيء. قوموا كلياتكم قومي وحد يخليكم داعمينهم. نحن مع السويداء في الحراك الشعبي تبعها، مع كل مدينة طلعت، مع كل مدينة رح تطلع. نحن بنمد ايدنا لكل مين بيدعس على راسه لبشار الأسد ولنظام الأسد المجرم ولكل فرع أمني. نحن معهم قلبا وقالبا لكل مين بسقطوا. أهلنا في درعا الله يكون في عونكم، الله يعطيكم العافية. قولوا يا رب، والكل يوقف مع أهلنا في السويداء ويوقف مع أهلنا في درعا ويوقف مع أهلنا في كل مكان. كلياتكم شفتوا في الساحل كل مين حكى كلمتين على فيسبوك لينتقد الوضع المعيشي اللي ما بقى ينحمل، لا كهرباء ولا أكل ولا مي ولا شرب ولا غيره، ولا كرامي ولا لك أي شيء. إن كان شحطته الأفرع الأمنية كلياتها وضل رايح. هلا هو ما بيقدر يتهمكم لا بالإرهاب ولا بجبهة نصرة ولا بداعش ولا بأي شيء، لأنكم أنتم أبناء البلد اللي هو منها. لذلك انتهزوا الفرصة لنخلص منه. بس خلصنا من نظام الأسد المجرم نحن انتهينا. نحن خلصنا من أكبر إرهابي وأكبر مجرم وأكبر مستجلب للاحتلال في كل سوريا. بين بعضنا كلياتنا قادرين أنه نوقف ونعيش بدون بيت الأسد، بدون نظام المجرم هذا. خليكم معهم ولا تقولوا ثورة جياع وثورة مدري ايش، ثورة اشمن كانت تكون، المهم كلياتنا نكون ايد وحدة ونمد ايدنا لكل واحد ضد نظام الأسد المجرم واسقاطه. السلام عليكم.